بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا. وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. واتقوا الله إن الله شديد العقاب. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب. اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم. والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان. ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. मज़मून मुसलमानों की मजहबी, तमद्दुनी और सियासी ज़िंदगी के मुताल्लिक़ चंद हिदायत। सफ़र हज के आदाब, शआइरिल्लाह का एहतराम, खाने पीने की चीज़ों में हलाल व हराम के क़तई हुदूद। इस्लाम मुकम्मल निज़ाम ज़िंदगी है। मतलब ए ईमान वालो, शरई बंदिशों की पूरी पूरी पाबंदी करो। जिन मवेशियों को हमने हराम करार दिया है, इनको न खाओ,
حالت احرام میں شکار نہ کرو، خدا پرستی کی نشانیوں کو بے حرمت نہ کرو، غصے میں اپنے دشمنوں کے ساتھ بھی ناروا زیادتی نہ کرو، نیکی اور خدا ترسی کے کاموں میں ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کیا کرو، مگر گناہ اور سرکشی کے کاموں میں ہرگز نہیں۔ دین اسلام کو ہم نے تمہارے لیے مکمل نظام زندگی بنا دیا ہے، جو تمہاری دنیا اور آخرت کی کامیابی کا ضامن ہے۔ یہ اللہ کی سب سے بڑی نعمت ہے جو تم پر تمام کر دی گئی ہے۔ اللہ کا قانون توڑنے سے ڈرو، اللہ کو حساب لیتے کچھ دیر نہیں لگتی۔